زيد، خرج له واحد doublement، امشي بالكره، اعطيه بدري، اعطيه بدري، اعطيه بدري، اضرب يا بدري! الهدف. السلام عليكم، اهلا بالمكشخين الكل. اليوم ربحنا 2-0، صحيح، ضد المتلوي. الترجي ربح ضد المتلوي 2-0، لكن انا راني الغالب الحق نقول الحق، المردود ماهوش المردود اللي حاجتنا به باش نمشوا نطمحوا ان نعدوا ماتشات معناها كبار ضد منافسين كبار. انت ضد المتلوي في رادس تلعب لي بالكيفية هذه، معناها الترجي تعتمد في لعبها على البلايلي ولا على اجتهاد شخصي، معناها exploit individuel من كسيله ولا من البلايلي. ما نجموش نقولوا الترجي راهي لعبت بالكدا. لا بابا، غدوه لا قدر الله نلقى البلايلي ورقة حمراء ولا مضروب ما يلعبش، ولا كسيله، الله اعلم، ينجم يغيب لك هذا، ينجم يغيب لك هذا، ينجم يغيبوا لك الزوز مع بعض. شنو نعملوا وقت ما نلقوش الحل؟ لا، ونزيدك حاجة اخرى، اليوم رانا حتى ولو نربحوا ب8، ونتفكر ان المدرب نتاع الترجي الرياضي الكنزاري قاعد على البنك، راني مانيش باش نفرح، لان كان نتذكر l'entraîneur اللي هو باش يكون قدوة للجوارات، هو المربي نتاعهم، هو اللي يكون فيهم، هو اللي يدرب فيهم، هو اللي يعطي فيهم في الخطط التكتيكيه، ها وهو بيدا نفس المدرب اللي سب في الجلاله امس على joueur نتاعه. شنو النظر؟ شنو النظر اللي باش تاخذها انت؟ شو والله لا نفرحها حتى كي نربحوا 14-0، فهمتني؟ راك يا كنزاري، راك والله راك باش تكبر في عينين جمهور الترجي. زايد راه تربحش 20 بلاش، انت هو الكنزاري ياك اللي تسب في الجلال، انت هو الكنزاري اللي ما تحترمش ملاعبيتك، انت هو الكنزاري اللي ما تحترمش جمهور الترجي، فهمتني؟ ماكش باش تكبر في عينين، وماكش انت المدرب اللي باش نمشوا بيك لل Champions League وباش يشاركوا بيك في كاس العالم. راك ما عندك باش حتى شيء، ماك باش تضيف للترجي حتى شيء. الترجي اكبر منك، الترجي كبيرة، فهمتني؟ من عام 1919 الجمعية دي تاسست ونحبوها ونموت عليها، فهمتني؟ ما تجينيش اليوم تقول لي الكنزاري مش نهاية العالم اذا كان باش ينحوا الكنزاري. الترجي خرجت مدربين اكبر منك انت يا كنزاري وتنحوا من الترجي. الكلام هذا اللي نحبه يوصل للمسؤولين في الإدارة نتاع الترجي، وخاصة سي الحبدي المد اللي في ديك الحل والربط. المدرب هذا راك ما عندكم باش توصل بيه حتى شيء، فهمتني؟ راه حتى ربي ما باركلناش، مدرب واقف على الخط ويسب في الجلالة ويسب في جواراته، فهمتني؟ راه مش باش يبارك لنا ربي، فهمتني؟ جواراتنا اللي حبوش الترجي توقف على joueur، خويا مش هكاك اللعب، مش هكاك، ما اقنعتنيش لا في ال défense ولا في الوسط ولا كيفاش التكتيك ولا كيفاش الخطة ولا كيفاش واحد، تحسه لعب مرتجل، تحسه ناس معناها تحب تماركي خوفا من الجمهور. لا، ما نحبوش احنا نربحوا خوفا من الجمهور ولا خوفا من كلام الصفحات ولا كلام الناس، لا، نحبوا جمل كروية، خطط تكتيكية واضحة. المتفرج، المدربين اللي يتفرجوا في الكورة والناس اللي تفهم كورة يقول لك والله الترجي يتفرج كورة، والله الترجي لعبت كورة اليوم. لا، ربحنا 2-0 صحيح، لكن ما لعبناش كورة. البلايلي ما خلى حتى شيء، معناتها عمل كل شيء وحطها passe في الطبق. شكون حتى انا هاني ضعيف بصر المركه، مش استنقاص في كسيله، لكن exploit individuel من البلايلي. احنا نحبوا الجمل الكروية، نحبوا الترجي كيف باش تمشي تلعب في المستوى العالي، تفرجك الكورة وتخدم الكورة وتمركي، وحتى خارج ميداننا نجيبوا الربح من برا، فهمتني؟ مانيش مبطل انا في قراري، انا حكمي على الكنزاري ماهوش هو مدرب الترجي. وبرشا من جمهور الترجي يأيدوني في القرار هذا، ونعاود الغضب نتاعي على الهيئة، على الإدارة، أنهم قعدوا حتى لتو مازالوا 3 أيام على الميركاتو، فهمتني؟ وقاعدين معناها يتفتفوا في ملاليم، فهمتني؟ يتفتفوا معناتها ما تحبش تشري joueur confirmé calibre تجيبه باش يلعب في جمعيتك، مش خسارة فيها جمعية الترجي. الترجي أكبر من أي joueur نجيبوه، فهمتني؟ ما يكبرش على الترجي، مش خسارة في الترجي، نجيبوا جوارات كبار. اي علاش ما نترشحوش deuxième tour في كاس العالم ونمشوا لادوار متقدمة حتى احنا؟ شو راهو مش عيب. علاش ديما واحنا والله لا احنا رانا الافارقة ولا انا من الدور الاول ونروحوا مهبطين روسنا ونروحوا ديما كان منتخب ولا جمعيه. لا بابا، المغرب وصلت ال demi-finale راهم بجوارات مغاربة ومدرب مغربي. شبيه احنا ما نامنوش بحظوظنا وديما احنا نقروا نقص في ارواحنا؟ علاش نقروا نقص في ارواحنا؟ فهمتني؟ اولاد 9 شهور كنا متكونين، جواراتنا متكونين كوره، فهمتني؟ وينجموا يلعبوا الند للند مع اكبر الملاعبيه في العالم، فهمتني؟ منتخب عام 78 لا ثم احتراف لا ثم حتى شيء. ها تميم والعقربي وغميض وجبالي وعقيد، لا ثم احتراف لا حتى شيء، ولا ثم التقنيات الحديثة ولا ثم صالات نتاع musculation ولا نتاع condition ولا ثم حتى شيء. يلعبوا على المريول، ريتو المريول هذا، يلعبوا على المريول، فهمتني؟ وقلعوا في الاطراح بدمها. وتوا الفلوس، اللهم لا حسد، عندهم فلوس، برشا فلوس، ياخذوا جوارات ويطيح، تلقاه يتمسكن، يطيح خايف. ما ثماش القرحه وقت الجوارات كما عام 78 وارجع شيء ثماش، ما عادش تلقاهم الجوارات هذوك. وتزيد ما تاخذش بايك من الاول. ها طب قلنا الاخر الميركاتو يا سي حمدي، تو ما جبتوناش، ما عادش في حد شيء يسود. نعاود نقوله لك الكلام، عايشكم بارك فيكم، ما اقنعتونيش. اليوم ربحنا المتلوي في رادس، راهي مش مزي، مش مزي، فهمتني؟ وما اقنعتناش. ماهوش اللعب الجميل بتاع الترجي، الكره تخرج من تالي نظيفة وتخرج تتعدى في الوسط وتخدم الكره وتمشي معناها على اطراف وتتخدم وتمشي معناها. وتو في ختام الحلقة ما تبقى كان باش نقول لكم تحية ترجي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.